Bonjour mes amis, dans la deuxième partie ديال الدرس ديال la lumière et la couleur et les couleurs. Donc شوفنا في la partie الاولى la dispersion de la lumière وشرحنا شنو هي la dispersion de la lumière وفهمنا بزاف ديال الحوايج اللي مهمين. دونك première partie لو لين ديالها دائما تلقاوهم في صندوق الوصف من تحت. داكوغ اللي بغى يطلع على الفيديو وضروري انك خصك تطلع على الفيديو باش تشوف البروميير بارتي ديال هذا الكور. دونك دوزيام بارتي ديال هذا الكور غنشوفوا فيها لا سوبربوزيسيون دي لوميير كولوري. داكوغ لا سوبربوزيسيون دي لوميير كولوري. لا سوبربوزيسيون شرحناها في الاخر. سوبربوزيسيون يعني حتى موضوع يعني بحال كتوضع حاجه فوق حاجه بحال داكشي كيتركب. لا لوميير كولوري كيفاش كيتركبوا لا لوميير كولوري مع بعضياتهم. دونك لي كومبيتونس روكيز شنو هما؟ خصك تكون ديجا عارف لي سورس دو لوميير بريمير اي سكوندير، تكون عارف لا بروباغاسيون ريكتيلين دو لا لوميير اي دي فيسون دو لا لوميير. دونك هادو هما الدرس الاول والثاني. ثم لا ديكومبوزيسيون دو لا لوميير اي لا نوسيون دو سبيكتر هو لا بروميير بارتي اللي شفناها ديال هاد الدرس هذا. و لو رول دان فيلتر دو كولور اي لا سانتيز سوستراكتيف هو كذلك كاينه في هاد لا بارتي الاولى ديال الدرس ديال لوميير اي كولور. الوغ نبداو الدرس ديالنا. شنو عندنا؟ لا سوبربوزيسيون دي لوميير كولوري غنشوفو فيها سانتيز اديتيف غنشوفو فيها سانتيز سوستراكتيف. دونك نبداو بسانتيز اديتيف. دونك بحال التركيب الجمعي. التركيب كنركبو لي لوميير كولوري باننا كنجمعوهم. داكوغ غنشوفو كيفاش. دونك شنو كنديرو هنا؟ تبعوا معايا مزيان هاد التجربه من الاول حتى الاخر باش تفهموا مزيان هاد الظاهره. دونك هاد الفينومين. دونك اول حاجه éclaire simultanément un écran blanc avec une lumière. دونك هادي écran blanc. داكوغ واخا كتبان لكم هنا نوار فقط باش تبان لنا لي كولور كلير هنايا. دونك هادي écran blanc ماشي نوار. ميمكنناش نديرو اصلا نوار. دابا نقول لكم علاش. دونك ميمكنناش نديرو نوار écran نوار كنديرو écran blanc. دونك هادي écran هاد l'écran هادي راه بلون باش نكونو حاسمينها من دابا. l'écran blanc. alors éclaire simultanément يعني في نفس الوقت un écran blanc avec une lumière rouge et une lumière vert. كيفاش نحصلوا lumière rouge et lumière vert كما شفنا في لابارتي الاولى؟ دونك كنديرو لي فيلتر. دونك هادي lumière blanche la lumière blanche فيها plusieurs lumières colorées. دونك باش تخرج لي انا فقط لو روج غندير ان فيلتر روج. باش يخرج لي فقط لو بلو غندير ان فيلتر بلو. باش يخرج لي فقط لو فير غندير ان فيلتر فير. داكوغ. et avec une lumière rouge et une lumière bleue puis avec une lumière verte et une lumière bleue comme ça. داكوغ. قلنا علاش ما استعملناش هاد ما كنستعملوش هاد l'écran noir. يعني pourquoi ne peut-on pas utiliser un écran noir pour cette expérience. علاش ما نستعملوش l'écran noir في هاد التجربة. si on utilise un écran noir pour cette expérience on ne verra rien à l'écran. d'accord ما نشوفو حتى شي حاجة في l'écran puisque le noir اش كيدير absorbe toutes les couleurs sans exception. le noir absorbe كيمتص جميع الالوان. عقلوا عليها مزيان ان لو نوار absorbe كيمتص جميع الالوان. دونك ليكرو غتبقى بيضاء غتبقى نوار. دونك واخا صيفطوا لها لوميير بلونش ديريكت غتبقى نوار. صيفطوا لها لوميير بلونش فيلتري باغ ان فيلتر روج دونك غتبقى نوار. filtré par bleu غتبقى نوار. filtré par jaune غتبقى نوار. داكوغ. هادشي علاش ميمكنناش نستعملو واحد ليكرون نوار. هادشي علاش كنستعملو ليكرون بلونش. الوغ دونك درنا هاد لوميير صيفطناها ودرنا فيلتر روج عطانا لو روج و لو فيلتر فير عطانا لو فير. داكوغ. شنو كنلاحظو ان لا سوبربوزيسيون ديال هاد لي دو كولور لي دو لوميير شنو عطانا هذه كتسمى لا سوبربوزيسيون. بحال توضعوا وحده فوق وحده. لا لوميير توضعات وحده فوق وحده. لا سوبربوزيسيون.
دونك من وقع لهم هاد السيبوربوزيسيون ديال هاد لي دو ليميير عطاونا ليميير جون. الوغ شنو ممكن نستنتجو؟ ليميير روج هادي بار اكسبيريونس، داكوغ، ليكسبيريونس وراتنا بيناتنا ان ليميير روج بليس ليميير فيغ، ليميير روج بليس ليميير فيغ عطاونا ليميير هادي ليميير جون، داكوغ، عطانا جون. الوغ المره الثانيه صيفطنا لو روج اي لو بلو. شنو لاحظنا هنا؟ عطاتنا واحد ليميير ماجونتا، عطاتنا واحد كولور ماجونتا. دونك ليميير روج بليس ليميير بلو كيعطينا ماجونتا، وهادو خصكم تبقاو عاقلين عليهم. دونك هاد الماجونتا هذا هو واحد الكولور داير بحال هكا تقريبا، بحال باش مكتوب هو ماجونتا. دونك هذا هو الكولور ماجونتا. شوفوا هاد الكولور بحال هكا قولوا له ماجونتا. دونك ماجونتا يكون ما بين لو روج وما بين لو بلو، يعني ستان بلو هو اصلا واحد البلو، ولا واحد لو روج فيه البلو، روج فيه لو بلو. دونك ماجونتا كنحصلوا عليه كوم كولور باننا كنخلطوا لو روج ولو بلو بنفس الكميه. الوغ المره الثالثه صيفطنا لو بلو وصيفطنا لو فيغ. دونك لا ليميير بلو اي لا ليميير فيغ. شنو عطاتنا واحد الكولور هنا سميتو سيان. هاد السيان تقريبا بحال واحد بلو كلير ولا تري كلير، هذا كيتسمى سيان. دونك هاد السيان من عطينا ليميير فيغ وقعت لا سيبوربوزيسيون مع لا ليميير بلو كما كتشوفوا عطاتنا سيان، داكوغ. ماتنون المره الثالثه صيفطناهم بثلاثه، دونك لي ليميير لي تخوا ليميير لو روج لو بلو اي لو فيغ. شنو لاحظنا لا سيبوربوزيسيون ديال لي تخوا ليميير عطانا ان كولور هو باين هنا ابيض، داكوغ. يعني فين تلقاو هاد لي ليميير بربعه بهم ولا بثلاثه بهم تلقاو وعطاونا ليميير بلونش، عطاونا كولور بلون، عطاونا لو بلون. الوغ قلنا ملي تلقى لو بلو مع لو روج، دونك شنو عطانا نقراو مزيان على هادشي هذا. دونك لو بلو مع لو روج عطانا الماجونتا، الوغ لو روج مع لو فيغ عطانا لو جون، ثم لو بلو مع لو فيغ عطانا السيان، واحد كولور سيان قلنا هو بلو تري كلير. ثم من ليميير ثلاثه وقعت لهم دي سيبربوزيسيون عطاونا لو بلون. سي بيان. الوغ شنو ممكن نستنتجو من هنا؟ لا سيبربوزيسيون دي ليميير بريمير. Donc la superposition des trois lumières primaires donne donc هاد les lumières اللي خدمنا بهم le rouge, le vert, le bleu عقلة ليهم ce sont des lumières primaires كيتسماو lumières primaires. D'accord? Donc la superposition ديالهم بثلاثة ديال هاد ثلاثة les lumières primaires عطاونا le blanc, la lumière blanc كما كتشوفوا في la photo. Donc la superposition des deux lumières primaires donne une lumière secondaire. Donc هاد la lumière rouge مع le vert عطاونا jaune. Donc هاد الجون هذا اش كيتسمى lumière secondaire أو lumière secondaire. عقلوا عليهم. Donc les superpositions des deux lumières primaires donnent une lumière secondaire. Donc عاوتاني هاد primaire مع هاد primaire عطانا واحد كولور سميناه magenta هو lumière secondaire. Le vert مع le bleu عطانا واحد الكولور cyan سميناه cyan. Donc كيتسمى c'est un lumière هاد cyan c'est une lumière secondaire. Alors donc synthèse additive, la superposition de plusieurs lumières primaires s'appelle la synthèse additive. Donc شنو هي la synthèse additive اللي شفناها دابا؟ هو ملي كنديرو la superposition de plusieurs lumières primaires اللي هما le rouge, le vert et le bleu, d'accord, كيعطينا ما يسمى ب la synthèse أو هذه العملية كتسمى la synthèse additive, la synthèse additive. Alors synthèse additive, donc en superposant sur un écran blanc deux lumières colorées, on réalise une synthèse additive.
دونك هذيك العمليه درنا قبيله كامله كتسمى دو كولور ولا تروا كولور، درنا لهم سيبوربوزيسيون فواحد ليكرون، دونك كيعطيونا ما يسمى ب ولا كتسمى هاد العمليه بسانتيز اديتيف. Donc les trois lumières colorées, rouge, vert et bleu, sont appelées quoi? Appelées lumières ou la couleur primaire. Donc le vert, le rouge, le bleu sont appelés couleurs primaires. La superposition de deux lumières colorées, rouge et vert et bleu, donne les couleurs cyan, jaune et magenta, qui sont appelées couleurs secondaires. Donc couleurs secondaires, شكون هما؟ هما اللي تكونوا لنا، دونك هما السيان، لو جون، magenta. D'accord? La couleur blanche peut être obtenue par superposition des trois lumières colorées rouge, vert et bleu. Donc, les trois couleurs primaires, vert, rouge et bleu. Donc, la superposition ديالهم كتعطيونا la lumière كتعطيونا couleur blanc. كتعطيونا couleur blanche. Donc هنا كما كتشوف في لا فوتو lumière primaire شكون هما؟ ce sont des lumières rouge, vert et bleu. lumière secondaire هما jaune, cyan, magenta. خصكم تبقاو عاقلين عليهم. Alors maintenant, donc aussi pour la superposition des lumières colorées, donc je vous la deuxième partie ديالها il y a la synthèse soustraction. Deuxième mot, la synthèse soustractive. Donc la synthèse soustractive, donc غنديرو واحد l'expérience. Donc عندي في l'expérience شوفوا معايا مزيان هنا في الشكل تبعوا لا سوري. Donc عندي source de la lumière blanche voilà، وعندي هنا واحد l'écran حتى هي blanche. D'accord, un écran blanc عفوا un écran blanc. Donc هاد l'écran blanc، donc في التجربة الأولى شنو درنا واحد لوبجي نوار دوفون ان écran. Donc l'écran blanc اللي كانت عندي هي هادي اللي كتشوفوها الفوق هنا. دونك شنو فيها؟ فيها مجموعة ديال الأشكال avec différentes couleurs. D'accord, هنا كاين لو فيغ، ماجونتا، لو بلو، لو روج، لو جون وعندي النوار. ألوغ في هاد ليكرون بلونش هي اللي كانت عندي هنا، جينا وحطينا قدامها واحد لوبجي نوار، واحد الشيء كحل هنا قدام هاد الساشة غطينا بها ليكرون. داكوغ، دونك بحال انك كاينه في لوبسكوريتي، بحال انك كاينه في الظلام. داكوغ، شنو كتلاحظ؟ بيان سور انك ما تشوف والو، انت راك كاين في الظلام واخا كاين المياه هنا، ولكن هاد لوبجي نوار ما كيخلينا نشوفو والو. دونك الا كانت عندك كولور دو لا ليميير نوار بحال عطيت الكولور نوار دو لا ليميير. داكوغ، الا كانت عندك لا كولور دو لا ليميير نوار وعندك بالنسبه للوبجي بلو كيفاش غيبان لك؟ بيان سور ما يبانلكش، يبان لك حتى هو نوار، يبان لك نوار. الوغ بالنسبه لو روج، هذاك لوبجي روج يبان لك نوار. دونك توت لي زوبجي يبانو نوار. نوار ان كلشي يبان نوار. الوغ في الثانيه هنا عندنا سورس دو لا ليميير بلونش. بيان سيغ دائما سورس دو لا ليميير بلونش. دونك لا ليميير هي اللي صيفطنا على لا ليميير بلونش، هي اللي صيفطنا على هاد ليكرون. شنو كيبان لنا؟ كيبان لنا لي كولور عاديين. داكوغ، دونك éclairer un écran blanc avec une lumière blanche كيبان لنا الكولور عاديين. دونك ملي كيصيفطوا الكولور بلونش شنو كيوقع؟ البلون كيبان لنا بلون. داكوغ، لو روج بلون، لو روج كيبان لنا روج، لو بلو كيبان لنا بلو، لو فير كيبان لنا فير، لو جون كيبان جون. دونك كل حاجه كتبان بالكولور ديالها. ماجونتا كتبان ماجونتا، نوار كيبان نوار. دونك سي كلير بوغ هاد ملي كتكون عندك لا ليميير بلونش او لا ليميير نوار وصيفطناهم على واحد اوبجي ولا بليزيور اوبجي. شنو كنلاحظوا بالنسبه للنوار؟ دونك ما كنلاحظوا كلشي نوار، دونك حتى شي كولور ما كيبان لنا. ولا صيفطنا لا ليميير بلونش كاع لي كولور كيبانوا لنا. اي اوبجي عنده واحد كولور كيبان لنا، الا كان فير كيبان فير، الا كان روج كيبان روج، ولا كان صفار صفار الى اخره. الوغ الثالثه ليكسبيريونس الثالثه شنو درنا هاد المره؟ دونك عندنا لا سورس، عندنا واحد ليميير هنا بلونش ولكن درنا حداها فيلتر بلو. وحنا عرفنا في البارتي الاولى ملي كنديرو فيلتر بلو سا فو دير
ان لا ليميير بلو هي اللي غتخرج لينا. دونك هنا غتخرج لينا ليميير داكوغ بلو، تخرج لينا ليميير بلو. دونك سي بيان. دونك ملي خرجت لينا ليميير بلو شنو لاحظنا؟ لاحظنا ان بالنسبه لو بلون، دونك لو بلو حنا كنهضرو هنا على لو بلو. الوغ couleur de la lumière bleue. Alors في l'objet blanc اللي هو l'écran كيفاش بانت لنا؟ بلون، بلو، بانت بلو. سي بيان. الوغ بالنسبه لو روج بان لي نوار، بالنسبه للبلو بان بلو. لاحظتو مزيان راه كتقارنو هنا كيفاش كانت في الاصل وكيفاش ولات من صيفطنا فقط للميغ بلو. دونك البلو ها هو مازال كيبان بلو، داكوغ. لو روج ولا كيولي ولا كيبان نوار، ها هو لو روج ولا كيبان نوار. لو فيغ ولا كيبان نوار، دونك نوار. لو جون ولا كيبان نوار حتى هو، لو جون ولا كيبان نوار. الوغ ماجونتا هي هادي، ماجونتا كتبان بلو، لاحظوا مزيان كتبان بلو. ماجونتا كتبان بلو. نوار كيبان نوار. سي بيان. الوغ بالنسبه للثانيه درنا ان فلتر فيغ. دونك لا ليميير اللي غتجينا هنا سي ليميير فيغ، ليميير فيغ. الوغ اول حاجه مع البلون، دونك لوبجي عندنا بلون كيفاش كنشوفوه فيغ. زيد اكسيتيرا. دونك لو روج كيفاش كيبان لنا لو روج؟ ها هو لو روج، دونك هذا كان روج هنايا، دونك كيبان لنا نوار. بالنسبه لو بلو كيبان لنا نوار. بالنسبه للماجونتا كتبان لنا نوار. بالنسبه لو جون هو هذا، لو جون كيبان لنا فيغ. الوغ لو فيغ كيبان فيغ و لو جون كيبان فيغ. اي لو ماجونتا قلنا الماجونتا كتبان نوار، الوغ و النوار كيبان نوار. سي بيان. دونك ندوزو دابا عندنا ماجونتا، درنا فلتر ماجونتا. دونك لا ليميير اللي غتوصل ليكرون هنا غتكون كولور ديالها ماجونتا. دونك دائما بالنسبه للماجونتا هي هادي. دونك البلون غيبان لنا ماجونتا، غيبان ماجونتا، داكوغ. الروج كيفاش كيبان لنا؟ ها هو لو روج، داكوغ. شوفوا معايا مزيان، لو روج بان روج، دونك صيفطنا ماجونتا، لو روج بدا كيبان روج. الوغ ملي صيفطنا البلو بقى كيبان بلو. بالنسبه للماجونتا كيفاش كتبين لي لو فيغ؟ كتبين لي نوار. هادشي كامل نفهمو علاش، ولكن تبعوا معايا بعدا ليكسبيريونس هي الاولى. الوغ نوار كيبان نوار كما كتلاحظوا. لو شنو بقى لي؟ الماجونتا ماجونتا، داكوغ. زيد بقى لي لو جون، لو جون كيبان حتى هو روج، لو جون كيبان روج. سي بيان، داكوغ. الوغ بالنسبه للسورس دو ليميير بلونش، بالنسبه للسورس دو ليميير بلونش هاد المره درنا فلتر جون. دونك بالنسبه للفلتر جون دونك كيمشي لي ليكرون، كتمشي لي لا ليميير جون. شنو عطاتني بالنسبه للجون؟ عطاتني ليميير بلونش ولا ليميير بلونش من ضربت في واحد لوبجي بلون، عطاتني كولور جون. في لو روج عطاتني روج، لاحظوا مزيان. دونك في البلو عطاتني، لاحظوا مزيان البلو، ها هو البلو. دونك هنا كيفاش ولا نوار؟ البلو عطاتني نوار، داكوغ. بالنسبه ما كرهتش تكونوا هازين ورقه وستيلو كتعمروا معايا بصراحه. دونك واخا الفيديو طوال ما كيهمنيش، واخا يطول الفيديو في هذا الشيء هذا، ولكن لاساس نفهموا هاد الفينومين. الوغ هنا عندي بالنسبه للفير لوبجي فيغ. فين هو لوبجي فيغ؟ شوفوا لوبجي فيغ مزيان، ها هو. دونك ها هو ولا نوار، لوبجي فيغ ولا نوار. الوغ لوبجي جون ولا روج، لوبجي جون عفوا لوبجي جون لحقاش كولور جون غيولي جون.
c'est bien, jaune. Donc jaune. Alors بالنسبة للماجونتا، فين هو الماجونتا؟ هو هذا. لاحظوا معايا كيفاش ولا الماجونتا. ها هو كيفاش ولا روج. بالنسبة للنوار بقى نوار. النوار دائما كيبقى نوار. الوغ دونك بالنسبة للروج دابا درنا فيلتر روج، دونك لا ليميير اللي كتوصل ليكرون ستيل ليميير روج. الوغ شنو وقع؟ بالنسبة للبلون روج، عفوا هنا ماشي هنا، اسكيز موا، دونك غيكون فين هو الروج ايسي. فوالا دونك هنا عندي روج، دونك ليكرون بلون روج. هنا عندي كوا روج، بالنسبة للروج بقى روج، بالنسبة للبلو ولا نوار، بالنسبة لو فيغ نوار، بالنسبة للجون روج، et بالنسبة للماجونتا نوار، ماجونتا روج excuse-moi, et le noir يبقى noir. d'accord. alors شنو ممكن؟ فوالا دونك شنو ممكن اننا نستنتجو في سانتيز سوستراكتيف اللي لاحظنا مزيان؟ دونك اشاك فوا دونك لو فيلتر عرفنا ان لو فيلتر كيلعب الدور ديال دونك انه ابسوربو، وانه فقط كيخلي كيسمح بالمرور ديال لا ليميير لي كوريسبون ا سا كولور. الا كان الفيلتر روج دونك لا ليميير اللي كتخرج منه هي روج. الا كان فيلتر فيغ لا كولور اللي كتخرج منه هي فيغ. الا كان جون كولور اللي كتخرج منها جون. دونك لي كولور الاخرين ديال لو سبيكتر دو لا ليميير بلونش اللي بقاو شنو كيوقع لهم؟ كيتابسورباو باغ لو فيلتر. دونك كيتابسورباو باغ لو فيلتر. وقلنا هادشي هذا ممكن يوقع في اي شيء. دونك لو فيلتر فقط حنا كنديروه في التجارب، ولكن هادشي اللي كيوقع ملي كنشوفوا واحد الحيط صفار، ولا كنشوفوا واحد مطيشه حمراء، ولا كنشوفوا واحد السيترون جون. دونك هادشي اللي كيوقع. دونك بالنسبه لا سانتيز سوستراكتيف et l'absorption de couleurs à partir des lumières colorées. Lumière colorée بحال la lumière blanche. La lumière blanche c'est une lumière colorée. donc شنو كيوقع لها؟ كيوقع في سانتيز سوستراكتيف، يعني في التركيب الطرحي كيوقع لابسوربسيون ديال هاد الاخر لي كولور. قلنا كوم لو فيلتراج de la lumière ou la couleur apparente des objets ou la couleur apparente des objets. هو لي كولور اللي كيبانو ديال الاشياء. داكوغ. الوغ بحال اش مثلا الا جينا مثلا باغ اكزومبل ناخدو مثلا هاد لا ليميير بلونش هنا. بالنسبه لهاد ليميير بلونش دونك شنو كيوقع؟ صيفطنا عليه واحد لوبجي، نعتبروا ان هاد لوبجي هذا كي داير لوبجي سيان. هاد لوبجي سيان، انا كيبان لي سيان. داكوغ. ولكن شنو هما لي ليميير اللي ممكن يخرجوا لي من هنا اللي يسمح به هاد لا كولور ولا هاد الفيلتر سيان ولا هاد لوبجي سيان؟ شنو هما البلو اي لو فيغ. علاش لو بلو اي لو فيغ؟ لا تذكرتو مزيان في لا سوستراكسيون ولا في سانتيز اديتيف ان هاد لي دو كولور بريمير لو بلو اي لو فيغ مين كيوقع لهم لا سوبربوزيسيون كيعطيونا السيان. دونك اصلا هاد لي كولور لو بلو اي لو فيغ من المكونات ديال هاد السيان. هادشي علاش لا ليميير بلونش مع هاد لو فيلتر اللي هو سيان دونك غتابسوربي لي ليميير كاملين الا لو بلو اي لو فيغ. لو بلو اي لو فيغ. وحنا هاد لي بلو اي لو فيغ كيبانو لنا في العين ديالنا سوبربوزي، سافو دير كيبان لنا سيان، كيبان لنا سيان. الوغ بالنسبه مثلا هنا نعتبروا ان هاد لي فيلتر هنايا عندك جون هنا جون. دونك هاد لي فيلتر ولا هاد لوبجي اللي باغي نشوفوها مثلا جون، دونك صيفطنا لا ليميير بلونش. الوغ toutes les couleurs sont absorbées sauf le vert, le jaune et le rouge. Le vert, le jaune et le rouge. Alors, علاش؟ pourquoi? parce que عندنا في هاد لي ليميير بلونش toutes les couleurs sont absorbées وعطاونا هاد لي 3 كولور هما اللي دازو اللي سمحت به هاد الفلتر هذا انه يدوز باش تشوفوا العين. شكون هما لو روج لو جون اي لو فيغ. حنا عرفنا ان لو جون باش كيتكون
كيتكون بلو فيغ اي لو روج. ملي كنجمعو لا سوبربوزيسيون ديال لو فيغ مع لو روج كما شفنا في السانتيز اديتيف كيعطيونا لو جون. داكوغ. اي لو جون بيان سور حتى هو يسمح له بالمرور. الوغ نشوفو نزيدو نشوفو هاد الماجونطا داكوغ مع البلو. هاد الماجونطا هذا فيه دو كولور. الماجونطا كنعرفو ان الماجونطا باش حصلنا عليها في سانتيز اديتيف حصلنا عليها بالكولور لا ليميير بلو الى ليميير روج. دونك ملي دازت في السيان شنو هو اللي انعكس؟ الحمار ما يعيدوش. علاش الحمار ما يعيدوش؟ لحقاش الحمار ماشي من المكونات ديال لو سيان. لو سيان فيه لو جون، فيه عفوا فيه لو بلو اي لو فيغ. دونك مادام لو فيغ ما كاينش في الماجونطا، دونك لو سول ليميير اللي عتمر هي لو روج. مثلا عاوتاني الماجونطا مع لو فيغ مع لو جون. دونك حنا كنعرفو ان لو جون شنو فيه؟ فيه لو روج اي لو فيغ باش كيتكون لو روج اي لو فيغ. دونك في الماجونطا هاد لا ليميير بلو غتابسوربا، دونك ما عندوش، فقط يسمح بمرور لا كولور روج باسكو لا كولور روج من المكونات ديال لا كولور جون كما شفنا في سانتيز فوالا سانتيز اديتيف. جو بونس اني حاولت نكون واضح بزاف ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا. ونشوفوا الان حاجه اخرى. الوغ ماتنون كوم كونكليزيون ممكن نقولوا فوالا لي كولور دي فيلتر. الا كان كولور دي فيلتر روج الوغ ليميير ترونسمي يعني ليميير اللي كتمر منه كتكون روج. الا كان كولور دي فيلتر مي نقولوا لي فيلتر بحال قلتي ان اوبجي ماطيشا اي حاجه. دونك كولور فيلتر ماطيشا حمراء، دونك ليميير ترونسميز ليميير اللي كدوز من ديك الماطيشا حمراء اللي كتوصل للعين باش كتبان لي ان ماطيشا حمراء هي لو روج. دونك فيلتر بلو ليميير ترونسميز غيكون بلو. ليميير فيغ دونك بحال الربيع كيبان لي فيغ الوغ اللي كيوصل للعين هو لو فيغ. واخا لا ليميير بلونش لحقاش لو فيغ باش كنشوفوها بالشمس ديال بالضوء ديال الشمس، والضوء ديال الشمس هو ضوء ابيض. لو جون كيفاش غيترونسمي الاخر ليميير اللي ترونسميز شكون هما؟ لو فيغ اي لو روج. دونك لو فيغ اي لو روج. علاش؟ لحقاش حنا كنعرفوا ان لو جون باش كيتكون هو بلا سوبربوزيسيون دو ليميير فيغ اي دو ليميير روج. ماجونطا اوسي بالبلو اي روج. دونك ليميير ترونسميز هما لو بلو اي لو روج. علاش؟ لحقاش الماجونطا كتكون من البلو اي لو روج. دونك لا ليميير بلونش غتدخل لهاد الفلتر هذا اللي هو ماجونطا. دونك كيفاش غتخرج لي؟ غيخرج لي دو كولور. علاش؟ لي زوطخ كولور كاملين غيتابسورباو غيبقاو لي فقط لو بلو اي لو روج. علاش؟ لحقاش الماجونطا كنعرفوها ان كتكون من البلو اي لو روج. لو سيان كذلك ليميير ترونسميز غيكون هو البلو اي لو فيغ. علاش؟ لحقاش لو بلو اي لو فيغ من المكونات ديال السيان. فوالا. دونك ماتنون بالنسبه للسانتيز سوستراكتيف دونك غنشوفو هاد بتيت اكزرسيس و كوم كونكليزيون. فوالا ان اوبجي donc compléter le texte à trous, ne diffuse pas, diffuse, absorbe. Un objet blanc prend la couleur de la lumière qui l'éclaire. Un objet blanc prend la couleur de la lumière qui l'éclaire. Donc شنو كيدير؟ دونك شنو كيقول لك هنا بعدا؟ ان اوبجي بلون واحد لوبجي بلون كما شفنا في التجربه prend la couleur de la lumière qui l'éclaire. ملي كتكون عندي شي حاجه بيضاء دونك لا كولور اللي كياخذوا البيض هو لا كولور ديال لا ليميير اللي كتضويه. الا كانت لا ليميير جون دونك هذاك الشاشه مثلا البيضاء ولا اي حاجه بيضاء غتبان لك جون. الا كانت عندك لا ليميير روج اي حاجه بيضاء في ديك الشومبر اللي فيه الضوء احمر غتبان لك حمراء. ان اوبجي بلون دونك il diffuse انه كيسمح مرور جميع الالوان جميع الاضواء الملونه جميع الاضواء الملونه. هادشي علاش اننا كنشوفوا اي حاجه باللون ديالها. دونك ان اوبجي نوار absorbe
هادي ابسورب. بحال قبيله في التجربه الا بقيتو عاقلين رجعوا الفيديو مره شوفوا وعاودوا الفيديو مره واحده ولا جوج مرات ولا ثلاثه، ماشي مشكل حتى تفهموا مزيان هذا الدرس هذا، لحقاش شويه خصو لا كونسنطراسيون، خصو شويه ديال التركيز داكوغ باش تغلبوا على هاد الكولور ما يبقاوش يتخلطوا لكم. داكوغ دونك ان اوبجي نوار absorbe toutes les lumières colorées. Il ne diffuse pas, il ne diffuse de lumière, elle reste noire. Donc il absorbe كاع les lumières. يعني ça veut dire انه اي حاجه نوار كتبقى نوار، عكس البلون. البلون قلنا الا كانت مثلا البوله اللي عندنا خدامه في البيت زرقاء، اي حاجه بلون في ديك البيت غتبان لي باللون ديال لا ليميير، غتبان لي حتى هي زرقاء. اي حاجه بيضاء غتبان لي زرقاء. في ديك البيت لا ليميير عندي زرقاء، اي حاجه نوار غتبقى نوار، غتبان نوار. علاش؟ لان النوار كي ابسوربي كيمتص دونك جميع الالوان، جميع الالوان كيمتصهم، ما كيديفيزي حتى شي لون. هادشي علاش كيبقى هو كحل. داكوغ هادشي علاش كيبقى كحل. مثلا عندك واحد لابواتيغ بيضاء واحد لابواتيغ كحله. دونك مثلا في الصيف شكون اللي كتكون شاده الحراره بزاف؟ لي فواتيغ كحلين كيكونوا سخونين في الصيف، سخونين بزاف. علاش؟ لحقاش كيتابسوربي لا ليميير، كتمتص لا ليميير. ملي كتمتص لا ليميير دونك كتمتص ديك الحراره، دونك لا طومبيراتور ديالها كترتفع. مي بالنسبه لو بلون لا، لو بلون il diffuse la lumière, mais كيتمتص la lumière, il diffuse toutes les lumières. Diffuse ça veut dire envoyer la lumière dans toutes les directions. كتضرب في ديك الطوموبيل البيضاء ولا ليميير كتبقى كتمشي في جميع لي ديريكسيون. دونك ما كتبقاش شداها، ما كتبقاش شاده ديك الاخر، ما امتصتهاش، ما كتبقاش شداها. دونك هادشي علاش كتلقى ان الفواتير بيضاء في الصيف كتكون بارده بارابور واحد الفواتير كحله. دونك ان اوبجي rouge كملوا ان اوبجي rouge مالو de la lumière rouge, donc diffuse. اش كيدير؟ diffuse envoyer dans toutes les directions، هي معنى ديال diffuse. alors maintenant غنشوفوا هاد petit اكزامبل لا يوضح لكم جو بونس كلشي. تبعوا معايا مزيان. دونك هو اللي غنختموا به هاد الفيديو. دونك عندي هنا ليميير بلونش، داكوغ البوله بيضاء، دونك عطاني واحد ليميير بلونش فيه بزاف ديال لي ليميير كولوري. داكوغ عندي هاد الورده ماجونتا، هاد الورده ماجونتا. دونك الورده ماجونتا شحال فيها من كولور؟ ماجونتا قلنا انها تكونت بلا سوبربوزيسيون دو لا ليميير بلو اي روج. دونك سا فو دير الا خلطنا دو كولور بلو اي روج يعطيونا ماجونتا. دونك لا ليميير اللي ممكن تخرج بهاد الماجونتا ديفيزا بهاد الماجونتا شكون هي؟ هي البلو اي لو روج، لحقاش من المكونات ديال لا كولور ماجونتا. الوغ لي زوطخ مثلا هاد لو فيغ غيتابسوربا، غيتمتص، ما غيديفيزاش، غيتمتص هنا في الورده ما غيديفيزاش. الوغ بالنسبه الا كانت عندك لو فيغ، عندك هنا ليميير فيغ، دونك عندك واحد الشومبر فيه ليميير فيغ وعندك هاد الورده هادي ماجونتا، ما تشوفهاش. علاش؟ غتبان لك كحله، غتكون كحله. داكوغ غتبان لك طاش نوار. علاش؟ لحقاش ليميير نورمالمون اللي خصها ديفيزا من هنا هي البلو والروج كما قلنا، لحقاش من المكونات ديال الماجونتا. مي لو فيغ كيتمتص، دونك ملي كيتمتص دونك لا ديفيزيون ما وقعتش لا ديفيزيون، دونك غتبان لك النوار. وقلنا ان فما ما توقعلكش لا ديفيزيون حتى شي كولور، دونك لوبجي غيبان نوار. دونك عندنا هاد لوكا لو روج، دونك لو روج عندنا لا ليميير روج فقط في واحد الشومبر مثلا. دونك ديك لا ليميير روج شنو غيبان لك في الفوطو ولا هاد الورده هادي كيفاش غتبان لك؟ غتبان لك الكولور ديالها روج. علاش ما تبان لكش ماجونتا؟ واخا هي ماجونتا في الاصل ديالها، علاش ما تبان لكش ماجونتا؟ لحقاش ما عندناش الكولور بلو اللي خصو يتاديسيونا مع هاد لو روج باش يعطيوك ماجونتا. دونك لو روج بوحدو ما يمكنلوش يعطيك الماجونتا. دونك هادشي علاش دونك لو كولور ديفيزي هو لو روج، باسكو نو افون ان سو كولور اللي هو لو روج. علاش ما كيبانش ماجونتا؟ لحقاش ما عندناش لو بلو. الوغ نشوفو مثال اخر. مثلا عندنا هاد الصاك هذا سيان، دونك هذا هو كولور سيان، فوالا.
نفس الشيء عندنا البلون دونك لا كولور روج و فيغ و البلو. خديناهم معايا كوم اكزومبل. البلو راه فيه بزاف ديال لي كولور. الوغ شكون اللي كيديفيزا هنا وشكون اللي كيتابسوربا؟ الوغ نورمالمون اللي عيديفيزا شكون ديجا كنكون عارف ان في لا سوستراكسيون ديال ولا في السانتيز اديتيف. في السانتيز اديتيف كنعرف ان لو روج ولا عفوا لو فيغ مع لو بلو، لو فيغ مع لو بلو هما اللي كيكونوا لنا هاد الكولور سيان. الوغ لو سول كولور اللي ما عيدوش في هاد ثلاثه لي كولور هو لو روج. علاش؟ لحقاش لو روج ما داخلش في المكونات ديال السيان. دونك اللي عيتابسوربا هو لو روج واللي عيديفيزا هما لو جون لو فيغ اي لو بلو. دونك وعيبان لي بيان سور لحقاش لو فيغ اي لو بلو المكونات ديال السيان. دونك اللي عيبان لي انا ولا الدماغ شنو يعطيني الميساج اللي يعطيني ان راه كنشوف هاد الصاك افيك كولور سيان. الوغ الا كانت دابا الان عندك لا ليميير روج. دونك لا ليميير روج دونك روج ماشي من لي كونسيسيون ديال لي سيان. دونك هاد لو روج عيتابسوربا دونك حتى شي كولور ما عيديفيزا. دونك غيبان لي هاد الصاك نوار. بالنسبه لو فيغ دونك لو فيغ دونك ما يتابسورباش عيديفيزا. علاش؟ باسكو لو فيغ parmi les constitutions ديال هاد السيان لو فيغ اي لو بلو. دونك لو بلو ما عنديش. الوغ باش حيت البلو الشرط الاساسي باش يبان لي السيان خصو يكون عندي لي دو كولور لو بلو اي المكونات ديال السيان اللي هو لو بلو اي لو فيغ. هنا ما عنديش لو بلو دونك ما يبانليش هاد الصاك بلو. عيبان سيان عيبان لي فيغ لحقاش لو سول ليميير اللي ديفيزات لي العين ديالي هو لو فيغ. داكوغ ناخدو اكزومبل اخير هو ديال هاد البنانه الصفراء. الوغ لا كولور ولا ليميير دونك بلون. دونك خدينا منا ثلاثه ديال لي كولور كوم اكزومبل داك روج اي فيغ اي بلو. دونك لي عي يديفيزا هما لو فيغ اي لو روج. كنعرفو ان لو فيغ بليس لو روج كيعطينا لو جون. دونك كتبان لي بنانه جون عاديه. الوغ اللي ما يديفيزاش وغيتابسوربا هو لو بلو. لو بلو غيتابسوربا هنا. الوغ الا كان عندي لا ليميير الان بلو الوغ لو بلو قلنا غيتابسوربا. علاش؟ لحقاش لو بلو ما كايناش في هاد لي كولور ديال اللي كيكونوا لو جون كيكونوا لو جون اللي هو لو فيغ اي لو روج. دونك غتبان لي نوار. لو روج دونك غيديفيزا باسكو لو روج من المكونات ديال لا كولور جون لان لو روج بليس لو فيغ هو لو جون. دونك غتبان لي البنانه حمراء. ونتمنى تكون فيتكم في هذا الدرس والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.